السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناتنا. لعبت الحيوانات البرية دورا هاما في الحفاظ على التوازن البيئي وتلبية حاجات الإنسان المعيشية، وتتسم هذه الحيوانات بالقوة والعنف، وتعيش في شريعة الغابة على قاعدة البقاء للأقوى. فقد يكون بعضها فريسة سهلة للحيوانات اللاحمة، وبعضها الآخر يمكن أن يفلت إذا كان أسرع من المفترس الذي يهاجمه. فالحيوانات البرية قادرة على التعايش والتأقلم مع مختلف متغيرات الحياة البيئية والانسجام معها، وهي تعتمد على نفسها في تأمين مأوى لها، وفي تأمين غذائها من الحيوانات الأخرى أو النباتات. ولذلك سنتعرف معكم اليوم على أسرع 10 حيوانات في العالم. الحيوان رقم 6 سيدهشكم، تابعوا معنا. 1. الفهد الصياد الشيتا. يعد حيوان الفهد الشيتا من أسرع الحيوانات على وجه الأرض، حيث تبلغ سرعته 70 ميلا في الساعة، وهو لا يستطيع الجري بهذه السرعة لفترة كبيرة لأنه ليس من ذوي النفس الطويل، بل يستخدمها فقط للصيد في اللحظة المناسبة التي يستطيع أن ينقض على فريسته ويضع مخالبه. 2. الغزال ذو القرون. يعتبر الغزال ذو القرون ثاني أسرع حيوان في العالم، حيث تبلغ سرعته حوالي 63 ميلا في الساعة، ويقال أنه يمتلك رئتين كبيرتين وقلب يساعده على الضخ من الدم وتوصيل الأكسجين للعضلات بشكل سريع، كما يمتلك حاسة بصر قوية، وهو يعيش في النصف الشمالي من العالم. 3. البقر البري نو. تعيش الأبقار البرية نو على النباتات فقط، فهي تمتلك أجسام كبيرة وقوية تستطيع من خلالها الدفاع عن نفسها ضد الحيوانات المفترسة التي تهاجمها. ويصنف هذا النوع من الحيوانات ضمن أسرع الحيوانات في العالم، حيث تبلغ سرعتها 55 ميلا في الساعة، لذا من الصعب قتلها أو حتى قتالها. 4. الغزال البري. تصنف بعض الحيوانات على سرعتها في الصيد، لكن غزال السبرينبوك يصنف ضمن أسرع الحيوانات للهرب من أعدائه، حيث تبلغ سرعته حوالي 52 ميل في الساعة، وهو يستطيع أن يجري ويقفز بنفس الوقت في حركات أكروباتية جميلة تسحر الأبصار. 5. الحصان الربعي. سمي هذا الحيوان بالحصان الربعي نظرا لقدرته على السباق بمسافة ربع ميل أي 50 ميلا في الساعة، ولسرعته الكبيرة يشترك في العديد من سباقات الخيول العالمية الشهيرة. 6. الأسد. يعد الأسد ضمن فصيلة القطط، لكن يسمى بملك الغابة، حيث يستطيع أن يجري بسرعة تصل إلى 42 ميلا في الساعة، ولديه طريقة مميزة في الصيد والتخطيط. 7. كلاب الصيد البرية. تعتبر الكلاب البرية ضمن الكلاب الصيادة، حيث تبلغ سرعتها القصوى حوالي 46 ميلا في الساعة، وتزن ما بين 16 و 34 كيلوغرام، وموطنها الأساسي في أفريقيا، لكن هذا النوع من الكلاب مهددة بالانقراض. 8. الظبي. الظبي أو الأيل يعد أحد الحيوانات الثدية التي تعيش وسط جبال أمريكا الشمالية وشرق آسيا، والتي تبلغ سرعتها حوالي 45 ميلا في الساعة لتستطيع الهروب من الحيوانات المفترسة وتسلق الجبال الوعرة. 9. الثعلب الرمادي. عند النظر إلى الثعلب الرمادي لا يمكنك تصديق أن هذا النوع من الحيوانات وبهذا الحجم يمكن تصنيفه ضمن أسرع الحيوانات في العالم، حيث تبلغ سرعته القصوى 44 ميلا في الساعة. 10. ذئاب القيوط. يعتبر ذئب القيوط من أصغر فئات الذئاب الحقيقية، يعيش في شمال أمريكا ويتغذى على القوارض وحيوانات المزرعة، تبلغ سرعته القصوى 43 ميلا في الساعة، فبالنسبة لذئب قد لا تكون هذه السرعة كبيرة، لكنه يستطيع القفز لمسافات طويلة، كما أنه يتميز بحاسة سمع قوية تمكنه من سمع أصوات حتى 80 كيلو هرتز. والآن قد انتهينا في موضوع اليوم، انتظرونا في باقي الفيديوهات، ولا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو.